كيف بيعيش طالب التوجيهي؟ هل هو بشر ولا كائن متعطش للعلم؟ في اساطير بتحكي ان طالب التوجيهي بتنفس CO2 O2، وانا بهذا الفيديو بحاول اني انظف سمعة طلاب التوجيهي المعفنة اللي مفكرين اللي بيدخل علمي هذا انسان متوحد خارج عن المجتمع. ولا لا عايز سلم على كاميلا، سلم عشان هيك بهذا المقطع بدي اشارككم تجربتي كطالب توجيهي ونحاول ان ننظف هاي السمعة من الضياع. طيب خليكم مع المقطع. احيانا بدي اطلعها من الغرفة انا مش راح تعيش، راح يكون دورها عظيم بالمقطع، راح يكون مقطع قوي، تركبوا. وقعت المايك. في صباح يوم الأحد الموافق 15/1/2022 جو أسطوري شتوي مطر، يعني جو حبيبكم أبو خزنة يا رجل. وكالعادة أخذ فيها الوضع وقعدت أسوي فيها الفوتوغرافي المحترف وهالستوريات وهالصور وهالفيديوهات. صحينا من النوم لاستقبال هذا الجو الجميل، وكالعادة جهز حالي للمدرسة، جبنا هالقميص هالبنطلون وبنلبس معنا المدرع عشان الجو الممطر وما نتبلل. وبنفس اليوم كان موعد تسليم شهادات الفصل الأول الدراسي، ومن التضاريس الحلوة هذه مبين إن المعدل يعني إشي بفتح النفس. وبس رجعت على الدار ألقيت نظر على الشهادة بهدوء برواق، وتقدر تقول في تحسن عن بداية السنة. هو المعدل مش قد كده بس يعني نحاول إن نجيب بالتسعينات هاي السنة. القاعدة الأولى لازم يلتزم فيها كل طالب توجيهي عزيزي المشاهد: النظام النظام النظام. وخلي دايما قدام عينيك هدف تسعى إلى، رغم إنه في الحاقدين يعني، وجدول واضح ودقيق تلتزم فيه، ودفتر صغير للملاحظات. أبدا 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 ما تستهين في هالدفتر المنقذ شخصيا، نسميه السكرتير عشان الرسميات. نحاول نغامر شوي ونحاول نخلص خطة اليوم يوم الأحد: 4 أحاديث عربي، ورقة الرياضيات أسئلة، ونفهم شوية فيزياء. هو الموضوع مبين إنه سهل بس قاعد دامت اوعى تفكر فيش سهولة في الموضوع. طالب التوجيهي بيحتاج نوعين من الوقود: كنينة مي ملزلزة وكاسة نسكافيه سخنة دافية في أوقات الشتاء. نعدد الطبقين ونرجع لكم مرة ثانية. المقادير والمكونات لليوم: آلة حاسبة علمي، كباسة للورق، والدفتر الدب اللي بننقل عليه البضاعة، ودفتر الخرابيش. سبايرومان ذا اميزنج سبايرومان. والورقة اللي بنحاول نختمها اليوم، والكتاب. نروح طير. وبعد يوم كامل من الدراسة والنحت والحمد لله عدى على خير، عشان بعيد كل البعد عن مادة الكيمياء أتعس مادة بالكوكب. بتعرفوا ليش بعد شوي. وطبعا طالب التوجيهي ما هو كائن فضائي متعطش للعلم، لا، طالب التوجيهي بيلعب روكت ليج بعد ما يخلص دراسة وبستنى اتاك يوم الأحد، ما في مشكلة. وباليوم الثاني والثالث اتجرأت وحاولت ادرس الكيمياء، بس هذا الكائن اللي قدامكم اكبر تهديد بحياتنا مادة الكيمياء، اغبى مادة بالكوكب، قسم وشعوذة وتركيز مول افوكادو. ايش افوكادو؟ تفرجوا كيف اجت هلوسة من هذه المادة. لو افتح الصوت تسمعوا. السكرتير حاول يهدي الأوضاع بس شاءت الأقدار إنه يروح في سبيل الله وإنشاد. طبعا هاي حالات طبيعية بمر فيها طالب التوجيهي. واللي استفدنا من اليوم الثالث والرابع إن أخيرا راح نطلعكم على أهمية الطاقة الإيجابية اللي محتاجها طالب التوجيهي، واللي هي من هذا الكائن اللذيذ كلب عائلة. ما راح تعرف قيمتها إلا لما تجربها. أمك ابعد. دايم والله شعور بجنن يا برو، هيديم هالمحل. وباليوم الرابع تكاسلت اني اصور لكم دراستي لانه مش ضروري اقلعتكم بهالعك وهالكرف. قلت نسوي اشي احلى وبعرفكم على الكلبة نيكول. شو مصدر تفاؤل زفت، وين راحت هاي؟ تعال عن امك في كندرة. واهم اشي كطالب توجيهي لازم تحافظ على جسمك برادر، يعني الله العالم كم ساعة انت تشمطها دراسة ووزنك دهون كلها بتتجمع في هذا الاشي. الحمد لله يعني جسمي من النوع المعصص اللي ما بنصح بسهولة، بس ستيل كيف بدكم اخسر هالرشاقة اوريدي طالع من نادي الكاراتيه اصلا. اللحظة الحاسمة مان، وقعنا باحضان الطبيعة. والله اطلعك بس هالمشهد مشان طنيب عليك. دايم اقسم بالله شيت دايم اقسم بالله. سلامتك، عايش اللحظة يا برو. برجع الدار بسرعة قبل ما السماء ستفضى. العادة كأي طالب مدرسة بستنى أصعب موقف بالحياة إنه يمر، إنك تكون في هالسكعة قاعد في هالإحرام، تحاول تنسى فكرة إن اليوم سكعة وودك إيش توقع الكاميرا وأنت بس هيك مستني أبوك يصحيك بس تتفرج على الساعة. بدك
الوقت يمرق عشان تشد تلفونك وتشوف رسالة من جروب المدرسة. شو الرسالة يا سيدي؟ عطلوا المدارس براذر، الثلج كدح الأرض كدح. وين الفرحة اللي فرحتها؟ جهزت كاسة النسكافيه وعملت أرقى قعدة. خلاص خليك مزحكك طول عمري مزحكك أنا. وهذه كانت 5 أيام حياة طالب توجيهي سجلتها بنفسي وبمساعدة هذه الكلبة. راح أغطي أيام الدراسية إذا مقطع جاب دعم، ونغطي 50 يوم. هذه من أين جبت 50؟ وأنا آخر واحد بالكوكب ممكن يلتزم بوعوده، بس استل يعني مش غلط يعني إن الواحد يحاول. إن شاء الله ما قلتي وأنا بتفرج على قناة فليكس براذرز، أقوى قناة باليوتيوب. وكمان لولا صديق فليكس لما إني رجعت لمحتوى ماينكرافت بالقناة مثل آخر مقطع اللي شفتوه. فأتمنى تشد قناته سبسكرايب. قولي سبسكرايب تو فليكس، سبسكرايب تو فليكس، سبسكرايب تو فليكس. مالك معصب والله بتكوني رايكة بس قدام الكاميرا بتعصب. سبسكرايب. ابو خزنة سيما